في العرس مش عارفة شو أعمل صراحة. أفكر إني ما جاتش ضحى، ما راح جاتش. أصور ردة فعل ماكس أول ما يشوفني. أوه، وهنا سأسكت قليلا، هنا سأسكت. إيه البيب بيب. ما هذا الجمال؟ شو رأيك في الله يخليك. الله يحميك يا رب، الله يحميك. ايوه ماكس، الناس الكل تسأل على ماكس، ماكس وين وماكس وين وماكس. ماكس احكي لهم، احكي لهم من واحنا هلا في الفترة هذه ماخذين قرار انه نشتاق لبعض، نشوف بعض شوي شوي. مزبوط. وانت مبسوط ولا مش مبسوط؟ كثير والله. تركزش. مبسوط انك بعيد علي؟ انا مبسوط من تونس، ها هاي قصدي. شو مالك؟ ها؟ فهمتوا؟ فاحنا القرار خذيناه لانه بحكم ملي تزوجنا سنة كاملة في الاردن في وجه بعض، وشغلنا اصلا انه نكون مع بعض، فهيك لازم فترة انكم تبعدوا على بعض شوي عشان تستمر الحياة وتكون حياة حلوة بس نفهمها. رح نرجع للاردن، ورح نرجع 24 ساعة على في وجه بعض. شو رايك في انا ميكس؟ ما حكيتش لسنا في ال look. شو مال؟ يعني حلو واحد لا يتغير. ما شاء الله عليه والله. ما شاء الله عليه لا ال look. والله تبارك الله. ف وين رح طلع تغدينا؟ غديكم الساعة 50,000. كي جيت في الأردن تغدينا. تعشينا مش تغدينا يا ضحى. أحسن. تعشينا. بالليل تعشينا، بنص النهار غدا، الصبح فطور. صح صح. فهمتي؟ صح. شو ما فتحتش بث اليوم؟ نقول لك بعد story. ولا بقول لكم.